اللي كتوجد بسرعة بدون الفرن، وكتجي زوينة وكيجي المنظر ديالها جميل والمذاق كذلك. نتمنى تعجبكم وتجربوها ان شاء الله. كيعجبني نشارك معكم شي حاجة اللي تكون غير مكلفة وفي نفس الوقت غير متعبة، ما تاخذش منا بزاف ديال الوقت. ندوزو مباشرة للمقادير وطريقه التحضير. وبسم الله على بركة الله. بالنسبة للمقادير اللي غادي نحتاجو، عندي جوج كيسان ديال الخيتو اللي حكيتو هكا رقيق، وعندي كاس ديال السكر، عندي واحد دانون طبيعي بدون اي نكهة، وعندي كاس ديال الكاوكاو اللي حمرته من قبل وهرمشته، وعندي الكوك يعني كما عبرتوش كيبقى حسب الخليط. هادو هما المكونات باش غادي نخدموا الحلوة ديالنا. تابعوا معايا الفيديو غادي تشوفوا الطريقة اللي طريقه سهلة.